لا والله ما يديروا بها بالله. حتى المغاربة تعرفوا الشيء غيشريو بالثمن غا تشوفي. والسوق راه طالع بزاف، هو طالع. ليا شو رايك؟ تحب تخليه يبعبع؟ زعما غيديروا بها ولا؟ لا والله ما يديروا بها بالله. كيفاش؟ حتى المغاربة تعرفوا الشيء غيشريو ويشريو وغيشريو بالثمن غا تشوفي. ياك؟ بالثمن باش بغاو الفلاحة غيشريو. باش بغاو الشناقه. باش بغاو الشناقه. هما قال لك ما غنشريوش، ناخذوا بالثمن اللي بغينا. لا والو، غا تشوفي والله غيشريو بهذاك الثمن اللي بغاو الاخرين. كي جاك السوق دابا؟ والسوق راه طالع بزاف، هو طالع. كاينه 6000 درهم. حتى 6000 درهم شوية بعدا. اصغر حولي بشحال؟ 4000. 4000. 4000 درهم. واحد صغير او فيه 60 كيلو 90000 ريال. صغير 90000 ريال. 90. ماذا الحمرين؟ حمراء الراس. حمراء الراس كانت غير رخيصة كانت. والله الا كانت فابور. ايوا راه خنوش دارها. خنوش اللي دار هذا الشيء، عطاهم 3000 ريال في الحولي في الشهر، مهلي فيهم وبرك يقزروا لي في عباد الله.